السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. معاكم يكس جيمنج. يلا ان شاء الله هنعمل فيديو جديد، وان شاء الله بقى النهارده هنروح النذر وبس. يلا نبدا. طيب اخر حاجه خالص عملناها ان احنا عملنا مزرعه الايرون. لو ما شفتهاش روح شوفها، سهله جدا يعني. عملت برضو نسخه للبيدروك وكده. ماشي. انا الصراحه مش هقعد اعمل انا الصراحه مش هعمل البكاكس يعني وبعديها اكسر اوبسيديان وبعديها اعمل بتاع. لا انا هقعد اعمل اجيب لافا واحط عليها ميه وكده يعني. تاخد مني وقت بس يا احسن ما اضيع دايموند يعني. ماشي يلا بقى ابدا بقى بسرعه عشان ايه الموضوع شكله هيطول اصلا. ماشي ان شاء الله هعملها هنا ولا ايه. مش عارف، خليها هنا احسن. ادي اول بلوكه. تمام. هنطول قوي. اقول لكم انا هعمل كذا باكت عشان الموضوع كده هيطول قوي. كده كده عادي اصلا معايا ايرون لا نهائي يعني. بس اخيرا عملنا البورتال. ناقص بس ان احنا نجيب فلنت ستيل ونولعه يعني. مش عارف بقى انا عندي فلنت ولا لازم اجيب فلنت ولا شكلها لازم اجيب فلنت. ماشي. في هنا فلنت جرافل اصلا. اهو جرافل. هقعد بقى اكسر بقى لحد ما يجي لي فلنت. هكسر شويه يعني اصلا جالي اصلا. ماشي. هو جالي على طول فكويس يعني. كنت فاكر بقى ان انا هقعد اكسر بعديها احطه وبعديها اكسر، بس كويس ان هو جالي بسرعه يعني. ماشي. محتاج ايرونايه بس فلينت ستيل. تمام بس كده. ماشي ننام بقى. انا عاوز اجيب اكل زياده احتياطي برضو يعني عشان هي رحله تبقى طويله. تمام كده تقريبا جهزت كل حاجه. ممكن برضو ايه الاكس عشان قرب يتكسر هعمل له واحد تاني. ماشي. بسم الله بسم الله. ندخل النذر لاول مره في السلسله. بسم الله. يلا يا جماعه مستعدين ندخل النذر. بسم الله. اول مره ندخل النذر في السلسله. بسم الله. يا رب يبقى مكان حلو يا رب. ايوه بسم الله. إيه المكان ده يا عم؟ شغال يعني. سأطلع ازاي اصلا تاني انا؟ ماشي هبقى اتصرف. ما علينا. هنستكشف بقى النذر. هستكشف منين ولا نعمل ايه؟ هنزل بقى وخلاص. ماشي. الاصوات دي بقى ده انا ناقصه ايه؟ بسم الله. انا عاوز اطلع بقى اعمل ايه؟ انا اجمع شويه بلوكات عشان ايه اعرف اطلع. انمي ده ملوش لازمه. ماشي. ماشي. هحاول بقى اطلع من اللافا دي. ماشي. انا هعمله كده عشان ايه يبقى امان اكتر. تمام. نستكشف بقى المكان. مش عارف بقى اصوات عالية كده ليه، مش فاهم انا. ماشي ما علينا. طب انا مش عارف بقى استكشف منين بقى. في هنا مش عارف بيجلين ده ولا مش عارف اسمه. ما علينا. يا رب بس ايه يبقى مسالم. بس ماشي يلا. مش عارف بقى اطلع ازاي. ايه الصوت ده يا جدعان؟ انا خايف يا جدعان. اعمل ايه؟ لا اهدى بقى. يا رب ما تجيش فيا بس. يا جدعان عاوز امشي. بص بقى انا اموته بقى وخلاص. بس خلاص كفايه بقى. ماشي. اعمل لي طريق بقى ولا حاجه. ماشي. انا عملت لي طريق بس ربنا يستر بس. ماشي. بس اعمل كده عشان ايه ما اقعش يعني. يبقى الطريق اكبر يعني شويه عشان ايه بس نبقى في الامان. الصوت دي رخمه او بتخوف. مش حط دي بقى. هحطها فوق وخلاص. ماشي. بسم الله. ربنا يستر يا عم بقى. سيبني في حالي بقى. يخرب. تعالى انت بس. يخرب بيتك دمشتني كتير اوي. بداية موافقة. ماشي. يا جدعان بقى. وفي كام واحد منكم؟ موت بقى. موت بقى. استغفر الله العظيم. ماشي يلا بقى نطلع. شوف بقى. مش عارف ايه المكان ده اصلا. يعني جيت في مكان غريب قوي ووحش يلا الحمد لله. تقوليش بقى في واحد تاني. مش ناقصه هي. لا دول تمام بس ما اعملش معاهم حاجه اصلا. في هنا نازله. انزل بقى وخلاص. وايه ده بيحاربوا بعض. ماشي بيحاربوا بعض هناك. معرفش ليه. انا عاوز انزل بس خايف يعني. مش عارف. انزل بقى خلاص بقى. انا كنت خايف يعني ان انا ايه انزل ومعرفش اطلع تاني بقى. اطلع ازاي؟ بس ماشي. ممكن اطلع يعني. اهدوا شويه بقى انا ناقصه اهي. ماشي. كمل لقدام بقى ولا اعمل ايه؟ انا بعمل ده كله عشان ادور على قلعه بس ما اعرفش اصلا الاقيها ولا لا. بسرعه بقى. انا عاوز اجري من البيجلينز دي ولا ما اعرفش ايه اسمهم ايه.
ايه المكان ده؟ امشي يلا بقى، ما توقعني بقى. يخرب بيتك بقى، موت بقى موت بقى. استنى رايح شويه. صوت غريب اوي. يا مسالم لا مؤاخذة لا مؤاخذة. خلاص يا ابني سيبني بقولك لا مؤاخذة يا عم. اهدى بقى شوية. لا انت معاك بتاع، امشي بقى روح بقى امشي بقى. ايه اللي حصل؟ مات بقى يلا. يلا سلام عليكم. ممكن نشوف الحاجات ديت وايه. ممكن نلاقي فيها اللي هو الهابي جاست تقريبا اسمه. اه هو في هناك بس مش عارف بقى اروح ازاي. ربنا يستر، انا محتاج بلوكات كتير، انا هجمع لي بلوكات واجي. ماشي معرفش دول كفايه ولا لا، بس هجمع لي برضو اكتر احتياطي. في بتاع ده. انا موتوا بقى موتوا بقى. موتوني يا شيخه بقى. خايف اضرب اللي هو ده بالغلط. لا اعمل ايه؟ خايف في حد يوقعني ولا حاجه في اللافا. اخسر بقى كل حاجتي بقى. انا ليه اصلا خدت الولاعه معايا؟ ماشي يلا مش مشكله. ماشي هروح بقى انا ايه. نهار اسود انا شكلي اموت، انا شكلي اموت. استنى اطلع فوق. اطلع فوق بسرعه بسرعه بسرعه, بسرعة. بس هريح شويه بقى. هيعرف يموتني هنا ولا ايه؟ ايوه شكرا بالله عليك. تسلم ايدك والله. موتهم بقى كلهم بقى. مالكش دعوه بيا بقى. انا بقى هيل بقى لحد ما ايه. ايوه هو مات ولا ايه اللي حصل؟ والله مش مهم، المهم ان هم سابوني في حالي يعني. تمام كده. نكمل بقى اللي احنا كنا المفروض نعمله. بس ماشي المفروض كنا نروح هنا كده صح؟ ماشي. حلو انا رايح حد يزقني ولا يوقعني ولا حاجة. ماشي بسم الله بسم الله بسم الله. مش حد. اصلا لو حد جري عليا مش عارف اعمل ايه بقى، هنط بقى ولا حاجة. ماشي هكمل بقى. الصوت ده. ماشي يلا. المفروض انزل بقى بس معرفش ازاي. يا لهوي يا لهوي. انا مش عارف بقى انزل ازاي. اعمل لي اي حاجه بقى وخلاص. عاوز انزل على الشجره دي بقى. شوف بقى اطلع يعني. انزل عليها وبعدها اشوف بقى. اهو. ماشي تمام كده. انا كسرت دي. ايه اللي هيحصل؟ وقعني على طول ولا في حاجه تحتها؟ يوقعني على طول. بسم الله بسم الله. بس خلاص. نجمع علينا بقى ناخد بقى الهابي جاست. هنعمله بقى بعدين وناخد دبل مرة. خايف بس. يا الله يا الله البتاع ده بيوطئني برضو. ناقصة هي سكيلتون. اما احنا ناقصين. انت بتجيلنا في العالم انت ايه ده؟ بيجيلنا في العالم وبيجيلنا في النذر. احنا ناقصين انت كمان. ماشي نكمل بقى. ايه كل ده بقى؟ طيب انا ممكن استكشف شوية كمان وارجع واشوف بقى اكمل بقى ولا نعمل ايه. بس انا خايف بس ايه دلوقتي كلها تروح ولا حاجة. برضه لو في بتاع تاني بس معرفش. ماشي هجمع من ده عشان بيدينا بون ميل يعني. تمام. مش عارف بقى ارجع ولا ايه. ايه ده؟ استنى دي قلعة ولا انا بتهيألي؟ والله قلعة. بس مش عارف بقى ادخلها ولا ايه. مش عارف ادخلها ولا ايه. خليها المرة الجاية ولا ايه. طب بص يعني ايه. انا هندخلها بس انا بس نودي الحاجات دي كلها البيت واجي هنا تاني. عشان ايه؟ عشان كل ده ما يضيعش يعني حرام حاجات كتير. ممكن ارجع من هنا. ممكن بس ممكن ارجع من هنا بقى. ماشي بسم الله. ارجع ازاي كده؟ ايه طريقة؟ ماشي يلا. اسود. يا اسطى بقى ابعد عني. عشان يقع بأي طريقة. انا اصلا ما عنديش بلوكات تكفي ولا ايه. اعمل دي وخلاص بقى. قالك لا يا ربي. رب ما يجليش. انا يا جدعان شكلي اموت. يا اسطى امشي بقى. ماشي. بس موتناه عشان ما نقعش. ماشي بسم الله. كيف بالظبط. بس هرجع برضه ازاي؟
محتاج بلوكات. محتاج بلوكات قليلة بس هروح اجيب بسرعة. يلا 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 بسرعة. ما اخدش بالي ما اخدش بالي اجري بقى. اجري يا ابني. الله البتاع ده رخم قوي السول ساند ده. ماشي ده جاي لي ده صح؟ جاي لي. انا موته بقى. بس يا شيخة بقى هجمع لي بقى شوية بلوكات. بسم الله. ماشي انا جمعت شوية بلوكات. نروح بقى. اوب كويس ان انا مش فاتحة كنت هموت. ارجع بقى ازاي بقى معرفش. الواد ده معاه سفير بس مش عارف بقى هعمل ايه. خليه يوسع بقى انا. اعمل ايه طيب؟ هموت ده برضو بالمرة. امشي يا اسطى امشي بقى. بس موتنا ابو سبير. ابنه بقى مش عارف بقى يعيش لوحده. بسم الله. لا يا نهار. اعمل ايه؟ نروح بقى وخلاص. نعمل هنا مكان عشان ايه؟ نقعش. نعمل لي بتاع ده بسرعة. مكان بسرعة عشان محدش يلحق بسرعة بسرعة يلا. بس اهو ماشي. هروح بقى بس. الصوت ده جاي منين بقى؟ اهو يحاربوا بعض يا اجري بقى اروح بقى في اي حتة بقى. بسم الله. لا يا جدعان بقى امشوا بقى. ماشي. المكان بقى فين؟ اهو مكانه. بس مفيش حد ورايا. تمام ماشي. انا هعمل لي طريق ازاي بقى؟ يلا بقى ناقصة هي بقى. اهدوا بقى اهدوا. مش معقول اموت هنا يعني. ايه كل ده؟ بس هموت. يلا موت يلا. ايه السرعة دي؟ ايوه واحد. ايوه اوعى بقى. ماشي. ده الطريق اصلا بتاعي انا كنت عامله بس مش عارف بقى اجي منه ولا. يا عم يلا. ماشي. عدي بقى هناك ازاي بقى؟ اوكي نعدي بقى. نعمل لنا طريق صغير كده. ماشي. بس نعدي نروح بقى ندخل. ساتر يا رب الرحلة دي. ماشي يلا رجعنا. بس نعمل بس ايه الحاجات دي. ماشي نحط الحاجات بقى جوه. نحط الحاجات دي وده برضو نعمله النهارده يعني مش لحد ما يكبر يعني نبدأ فيه على الأقل. تمام. محتاج مية تقريبا. اهو باكت مية. بعدين بقى نعمل له مكان. مش عارف فين. ممكن هنا حلو. كان قريب مني اهو. حطه هنا كده. حط له مية. بس انا عاوز اعمل مية لا نهائية. هنا خلاص. تمام عملنا مية لا نهائية. حطها بقى هنا. ايوه. بس المفروض ان هو كده هيقعد شوية حلوين بعدها يبدأ يرجع يعني يعيش بقى. يبقى عندنا جاست بقى هو هابي جاست. المفروض برضو اول ما يجي ناكله سنو. بس مش عارف بقى لازم اروح في حتة بعيدة عشان اجيب سنو. بس هبقى اتصرف يعني. بس كده فكر كده تمام. مش هنروح قصدي القلعة دلوقتي. بس المهم ان احنا شفنا القلعة يعني. بس ايه مش هنروحها دلوقتي. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو. وما تنساش تعمل لايك وتشترك في القناة. وان شاء الله يعني ايه الفيديو الجاي نروح القلعة دو ايه. ممكن نشوف الهابي جاست نربيه بقى وكده يعني. بس اشوفك في الحلقة الجاية وبس سلام.